السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حديث من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه هو أحد جوامع كلام النبي صلى الله عليه وسلم، وقاعدة عظمى من قواعد الأدب والأخلاق وتزكية النفس. عده العلماء ربع الإسلام، بل قال بعضهم إنه يجمع نصف الدين أو الدين كله، في لفظ بليغ وموجز. شرح مبسط وعميق لهذا الحديث في آن واحد. نص الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. رواه الترمذي وغيره، وهو حديث حسن. الشرح والمعنى الإجمالي: ما معنى من حسن إسلام المرء؟ الإسلام هنا ليس مجرد نطق بالشهادتين، بل هو مراتب. حسن الإسلام يعني كمال إسلام العبد وتمامه وزيادة إيمانه. فالإنسان الذي يطبق هذا الحديث ينتقل من مجرد مسلم إلى مسلم حسن إسلامه وارتقت أخلاقه. ما معنى ما لا يعنيه؟ الشيء الذي لا يعنيك هو ما لا يتعلق بحاجتك أو مصلحتك في أمر دينك أو دنياك، ولا صلة لك به من قريب أو بعيد، ولا يترتب على جهلك به ضرر، ولا في معرفته نفع. في الدين الانشغال بفضول الكلام وتتبع عثرات الناس والجدال العقير الذي لا يورث عملا. في الدنيا التجسس، الفضول لمعرفة أسرار الآخرين، كم يربحون، لماذا طلقوا، أين ذهبوا، والتدخل في شؤونهم الخاصة. ما الذي يدخل فيما لا يعنيك؟ يقسم العلماء الأشياء التي يجب تركها بناء على هذا الحديث إلى عدة جوانب. فضول الكلام، وهو التحدث بما لا فائدة فيه. روي عن عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه قوله: من عد كلامه من عمله قل كلامه إلا فيما يعنيه. فضول النظر والاستماع، التلصص على بيوت الناس، أو استراق السمع لحديث يكرهه أصحابه أن يسمع. فضول الأسئلة، سؤال الناس عن خصوصياتهم التي يملكون كامل الحق في الاحتفاظ بها لأنفسهم. أما من فوائد وثمرات تطبيق هذا الحديث الشريف، إذا نجح المسلم في كبح جماح فضوله وتطبيق هذا الحديث، فإنه يجني ثمرات عظيمة